السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في قناة زينب الدارمي اليوم قررت نشارك معكم ثلاثة الاشكال ديال الفطر المأكول اولا الشامبينيون. المهم كما تتشوفوا هنايا راه خاصنا نخدموا بثلاثة الانواع ديال عجينه السكر، يعني ابيض اسود احمر، يعني باش كنديروه الداخل وكنلصقوه عادي، اما ب cure-dent اما بالماء اما بسمس. يعني هادو ثلاثة الحوايج تقدر تلصقوا بهم عجينه السكر. بالنسبة لاول مرة دخلوا ما عارفينش كيفاش يخدموا بعجينه السكر، يعني هذه هي الطريقة. كاينه الطريقة الثانية حتى هي كتصايب بها عجينه، تصايبوا بها فطر مأكول ولكن صغيور، يعني قد الصبع صغيور، يعني هذا كان شوية كبر وهذا صغيور. وكاين واحد اخر اللي حتى هو نوع اخر من الفطر، ولكن هذاك حتى هو في الشكل اخر ديالو، حتى هو غادي تشوفوه في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله. نتمنى انني عجبتكم بهذا الفيديو وفدتكم وعطيتكم شي حاجة جديدة. نتمنى انكم تدخلوا بالقناة ديالي وتشاركوا بها وتفعلوا الجرس، حتى ديما غنبقى نحط لكم شي حاجة اللي واعرة وجديدة وسهلة ومتوفره في كل دار. كما تشوفوا هذا راه بودر اولا شوكولا، يعني باش كديروا هذاك اللون اللي كيكون شوية مغلوق.